أفضل الأنبياء سلام على أفضل الأنبياء بدر جاء شفيع من سلام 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 على المصطفى والباب الكرام سلام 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 على المصطفى والباب الكرام مولا علي علي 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 मुश्किल कुशा अली है हक अली अली लिखा हुआ है सितारे शफ़ाक़ और जली हरुल मतीन अली हक़ुल यतीम अली हरुल मतीन अली हक़ुल यतीम अली باب المراد لي فقر المبين علي مولا علي علي مولا علي علي مولا علي علي مولا علي علي يا محمد يا حبيبي يا محمد يا محمد يا حبيبي يا محمد يا محمد انزل يا محمد أنت شمس يا محمد أنت قمر يا محمد أنت شمس يا محمد أنت قمر يا أنت نور يا محمد أنت بدر يا محمد أنت مصباح الثريا يا حبيبي